طلاب جامعة، انت رح تضلك هيك سايح؟ يعني بتحضر محاضرة وبتمشي. يا لما يا لما، بدي اسألك سؤال. تفضل. هلا شو يعني جامعة؟ شو هذا السؤال؟ يعني الجامعة هي مستقبلنا، هي حياتنا. بتعرفي إذا الواحد أخذ ليسانس قديش بيطلع له مرتب؟ هذا إذا توظف 6-7 آلاف ليرة. شو يعني؟ مثل البشر؟ مثل بعض البشر، البشر التانيين هدول بيشتغلوا أعمال حرة بيطلعوا قد اللي معهم شهادات ب100 مرة. يعني بدك يانا نشتغل بالكوميسيونات مثل حضرتك؟ وشو فيها عيب؟ يا ستي إذا الواحد باع سحارة بندورة أو باذنجان بيطالع 200-300 ليرة، حرام؟ يا سلام على الحكم، بندورة وباذنجان، لهون وصلت معك يا نديم؟ يا لما أنا شو عم بعمل؟ عم فوت على مكتب عقاري، عم لاقي عنده زبون بده يشتري بيت أو بده يبيع بيته، عم باخذ منه الكوميسيون، طرابيش يعني طرابيش. تفضل عمي، وهاي حصتك. شو هذا؟ شو هذا؟ مبلغ بيسطح حوت. بس أنا مو حوت يا أبو عبدو، أنا نديم الزاهي. والنعم والسبعة نعام، بعرف إنك نديم الزاهي، خليك قنوع يا نديم، بكون أنا وياك مبسوطين وبنلعب سبركة. اتفقنا ربع الكوميسيون، يعني ربع الكوميسيون أبو عبدو. وك مالك يا نديم؟ ليش هيك قاعد تتصرف؟ أشهد أن لا إله إلا الله، كونوا معدل وزقرت أبو عبدو أحسن ما نخسر بعضها. يقعد حاجة تتنقوز غاد وجاي وبلا هالانفعال. وما رح تمرق على انفعاله بس، ولك أنا بحرق الدنيا كلياتها مشان حقيها. بل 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 بل، هذا الولد مثل الفخة، شلون ما لمسته بثور. يا عم أهلك يا زلمة، قاعدين نمزح، شو ما بتلقى المزح؟ إيه أنا والله لو بعطيك المكتب كله ما بزعلك. هلا عم تمزح؟ هيك بيمزحوا الزلم لك أبو عبدو؟ هبطلي قلبي. هاي چن حبيبي، علي الحلال لو بعطيك المكتب من بابه لمحرابه ما بطلعك زعلان، وأنا أبو عبدو. هات هات لشوف. نعمة كريم. هي هيك افردها افردها يا اخي من الاول، نص ال 1500. يلا بدك شيء؟ بدي سلامة قلبك. سلام. مع السلامة. هذا فيه كاميرا؟ ايه لكن طبعا في كاميرا. فيه نغمة الواوا؟ كل شيء بياخذ، اغاني كمان، كل شيء. اسمه حلوة هي النغمة. طيب معه علبته؟ ما معه شيء. معناتها مستعمل. ايه مستعمل الجهاز. ايه طيب راعينا شوي. 7500 من الاخير. مشي، اخذناه. مبارك ان شاء الله. الله يبارك فيك. شرك يا سيدي، هاي 1000 2 3 4 5 6 7. شرك. وهي 500. معوضين. الله يعوض عليك. هلا هدول منين بتجيبون انتم؟ من السوق. من السوق، حلو كثير. يلا السلام عليكم. الله معك. شو ماما؟ انت منين عم تجيب المصاري؟ ماما قلت لك 100 مرة اني عم بشتغل، قلت لك اياها 113 مرة. بس هالمرة بدك تقلي شو عم تشتغل؟ ام جميل ما بدك ايانا ناكل؟ لك يا ابني الله يرضى عليك، انت بس تخرج هالسنة واشتغل اللي بدك اياه، ما بتعرف ابوك قديش مقهور عليك. ماما رح اتخرج، والله رح اتخرج، ما بدك تعملي لنا بريق شاي ولا عاملتي؟ بلا، يلا حجيب بريق الشاي. الله يخلي لي اياكي. الله يرضى عليك ربي. الله يخلي لي اياكي.